بسم الله ما شاء الله، وهغطي عليها كده حوالي 10 دقايق. مسام الفرخة بس تتقفل. وبعد كده هنزل عليها بحوالي كوبايتين مية بتغلي، وهسيبها نص ساعة بقى لحد ما تستوي. بعد ما تستوي بقى هقول لكم هنعمل ايه. على فكرة انا جربت المندي بكذا طريقة، ودي اكتر طريقة عجبتني. بصوا هنا كده بسم الله ما شاء الله، هي كده استوت. هشيلها بقى واحطها في الصينية عشان ادخلها الفرن. هكون مولعة الفرن طبعا على درجة حرارة 180. بصوا هنا بقى اللي اتبقى من الشوربة دي اللي استوت فيها الفرخة، غسلت نص كيلو رز وزودتها حبة مية تاني عشان تغطي الرز، وفي نفس الطاسة برضه هغطي عليها واسيب الرز يستوي. انا دايما بحب اعمل معاكم اكلات سهلة كده مش مكلفة، عشان خاطر طبعا الظروف اللي كلنا فيها. فياريت تعجبكم اكلاتي، وان شاء الله كده تجربوها وتقولي رأيكم في التعليقات. هنا طبعا بقى معايا فحماية كده، عملت ورقة فويل كده زي الطبق.